يلا زينب، تحقق حلمك بفضل نور، احكميني. حقق حلمي انه شنو احكمك؟ ايه. الحكم الاول تقصين لسانك، الحكم الثاني هم تقصين لسانك، ما قاهرك لساني؟ قاهرك؟ قاهرك لساني؟ يلا لا تسوين فيها انك wow، oh my God، كل شيء. انا ولد بال live، استحي على نفسك. اوي، استحي على نفسك، اوي اوي، استحي، اساس كلش تستحين. هاي شبيك نارو؟ لا تتدخل بسوالف النسوان انت. وشنو ما تدخل وانت مرتي؟ اسكت، لا شنو لا انت تاج راسك. مرة شنو مرتي؟ ايش بيها بعدها مجروحة يا جماعه، مجروحه. راح انزل انا. مجروحة من شنو؟ مجروحة من شنو؟ مجروحه، ما تعرف شو تسولف، ما يخالف. ليه مجروحة؟ يا عمري، يلا ما يخالف. يعني مدخل روحه بكل شيء، شنو مرته؟ ما يخالف، احترمي نفسك، ليش اخوي هذا، شو رايك تعرفين تسولفين؟ على عيني وراسي، بس ليه يتدخل بسوالف النسوان؟ شنو مرته؟ مرته شنو؟ شنو؟ شنو ايش قالت؟ قالت مرتي؟ انت منين تسمعين؟ سمع عدل. بالي بس بابا، صار لك اسبوع تتعاركين، انت ايش بيك؟ ولك ما تعارك، بس انت غيرتك مو طبيعيه، يعني خلاص مبينة عليك. بابا، على شنو اغار؟ من شنو اغار يا اختي؟ من شنو اغار؟ لا، اكبر كمثال تقولي له اذا تصعد وياها اعطيك block وازعل منك. لا، قلت له ما تعوفنا يبوش، قد مراقبة ايش قد ما عندك لا شغل. مو مراقبة بصراحه، بس يعني الكومنتات كتبوا لي، يعني خطيه انقهرت عليه.